السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ كنتمنى من الله هذا الفيديو يلقاكم في تمام الصحة والعافية وتكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله ثالث العيد، راكم عارفين الروينه والتمارات نهار العيد. نهار ثاني العيد ما كنتش مساليه، واليوم ان شاء الله غادي عند حماتي نباركوا لها حتى هي العيد ونديروا الصواب. راكم عارفين هاد المناسبات ضروري تجمع فيهم الانسان. واليوم ان شاء الله صورت لكم لقطات من الطريق، وكنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. واللي كيشوف قناتي اول مرة ما ينساش يدعمني ب like واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش دائما يوصلكم جديد القناة، وما تبخلوش عليا بال partage خوتي خواتاتي باش تكبر la famille ديالنا. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم كما قلت لكم غنمشيو ندوزو النهار مع حماتي، وغادي نصور لكم هكا لقطات الا جابتها الفرصة، نصور لكم هكا لقطات في الدار عندها وتشوفوا الاجواء كيفاش كنعيشوا. الحمد لله ولله الحمد، هما عائلتي وفاميلتي، يعني ما كنحس براسي ماشي في دار برانيه ولا هادي. هادشي اللي كاين اخوتي خواتاتي، ما نحرقش لكم المراحل ونخليكم ان شاء الله مع الفيديو ونتلاقاو ان شاء الله الرحمن الرحيم. خليكم معنا. المهم خواتاتي كما كتشوفوا انا دابا وصلت عند عدوستي، ها هي لقيناها موجده لينا تبارك الله، دايرة لينا السفه، وداك السفه اللي كتعجبني انايا ديال الكسكسو، ها هي مسكينه كتغطيها هنايا. شوفوا راه داك الشيء كله تبارك الله النقا والشقه. شوفوا تبارك الله الطبسيل البديع خبيز داك الشيء ديال لالياتي. خالتي قولي السلام ما غنشدكش، سلمي عليهم. عليكم السلام عليكم، باركي ليهم العواشر، عيد مبارك، الله يعاونكم والله يرضي عليكم. امين. والله سيدي ربي هو يوفقكم في اشغالكم وفي اعمالكم. امين امين يا ربي، ييسر لكم. امين. هيا مسكينه حماتي كدعي معاكم. شوفوا الكوكوت، هانتوما هنايا البنات الحيمات كيطيبوا ديال الكتف، راكم عارفين. هنا السفه راه كطيب، وهنا البريقيقات راكم عارفين ضروري الحيمات بالبرقوق. المهم قلت نصور لكم الاجواء عند عدوستي باش تشوفوا، ديما كنبغي نصور الصراحة وما كيكتبش. شوفوا البنات، المهم راه الحمد لله عدوستي راه دعات معاكم، غنحط ان شاء الله المنيضه. المهم هادشي عادي، صورت لكم الاجواء كما هي. شوف كيعجبني التفصيل عند عدوستي زوين، طبيصيل كويسات، الصراحة كيعجبني هادشي عند عدوستي زوين. وهنايا راكم عارفين المجمر وداكشي ديال الشوا، هادشي اللي كاين. غنصور لكم واحد، شوفوا واحد الشرجم عندها كبير. كاينين هنا الناس ديال السفلي، شوفوا الناس ديال السفلي خرجوا بناو هنايا، بناو الصراحة سرعوا الناس اللي عندهم السفلي عندهم اتساع. شوفوا كلشي داكشي سفلي. شوفوا هنا عندهم واحد الخلا زوين الصراحة، واحد الكاريان. هذاك خالتي marché ياك اللي دايرة تما، سوق ولا marché؟ marché تباع فيه الخضرة وكلشي ولا حوايج وكلشي، يا خاصنا نمشيو ليه هذاك ال marché. يلاه تحل البنات جديد، يلاه تحل جديد هذاك ال marché، الصراحة زوين داروه قريب ليهم. كما كتشوفوا خوتي خواتاتي، من بعد ما تغدينا وتحتتنا وهضرنا وضحكنا ودوزنا النهار زوين، نضنا للكوزينه. ضروري الخير في المساعده. انا مولفه الكوزينة عند عدوستي ومولفه نشقى. ملي كنجي بحال هكا في شي مناسبة راه تنغسل الماعن، تندخل الكوزينة عادي عدي، عارفه كل بلاصة كل حاجة فين كاينه، زعما تندور عادي في الكوزينة. اللهم لك الحمد. نغسلوا هكا الميعنات وندوروا شوية بالكوزينه. وكنعتذر لكم على الصوت ديال عدوستي لما كانش مسموع، حيت عيانه مسكينه، واخا عيانه راه ناضت طيبت لنا الغدا. وما نقولش لكم البنات راه انتم كتشوفوا التفصيل ما بقى فيه والو، كلينا كلشي الحمد لله، اللهم لك الحمد. كلينا السفه، كلينا الحميمات بالبرقوق، الله يعطيها صحيحتها، واخا مسكينه عيانه ناضت دارت الواجب. هادشي اللي كاين اخوتي خواتاتي. انا المهم تنغسل في المعينات عادي وغنمسح ال potager وندوز هكايا مسيحه خفيفة على ال potager كما كتشوفوا. هاد هو النهار اللي دوزنا، يعني شاركت معكم النهار بسيط وعادي ولكن زوين. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وكنتسنى الاراء ديالكم، نتسنى الاقتراحات ديالكم دائما في القناة. اللي باغي يقترح عليا شي حاجة 100,000 مرحبا به. وهنايا كما كتشوفوا غادا ندور البلاكار الفوق، حاطين ديك الشبيكه تنحطوا فيها هنا الميعنات كما قلت لكم، انا راه عارفه كل حاجة فين كاينه صافي. وهاد الطبيصلات هادو الكبار خفتهم في الصراحة لا يتهرسوا ويقولوا لي ضربتيهم لينا بالعين. زيتهم طرفتهم حيدتهم هادوك بوحدهم طرفتهم. ايوا هاد الكويميله راه كنت نسيتها، تدوزت هكا مسيحه، وداك الشبيكه حتى هي راه غسلتها مزيان بالشيته صافي. وهكا تندوز. وحماتي الله يعطيها صحيحتها غادا دير لنا هكا قهوة كحلة، ضروري قهوة كحلة من ورا الغدا، ولفناها الصراحة. هذه هي القهوة ديالي وهذا هو النهار ديالي، وكنتمنى هذا الفيديو يكون لاعجابكم، وما تنساونيش من ال partage. كنموت عليكم. الى فيديو قادم بحول الله.